هاي. الشخير هو صوت خشن بنسمعه لما بيتدفق الهواء أمام الأنسجة المتراخية بالحلق وبيؤدي لاهتزاز الأنسجة مع التنفس. معقول الشخير يكون مشكلة مزمنة عند بعض الأشخاص، وإذا كان الشخير بيترافق مع أحد الأعراض يلي رح نذكرها هلأ، فهون ضروري تستشيروا الطبيب ليصير في تشخيص للإصابة من قطاع النفس الانسداد النومي. والأعراض هي توقف التنفس مؤقتاً خلال النوم، صعوبة التركيز، الصداع الصباحي، التهاب الحلق عند الاستيقاظ، النوم غير المريح، ارتفاع ضغط الدم، الشعور بألم الصدر ليلاً، صوت الشخير مرتفع، النوم المفرط نهاراً. وعند الأطفال معقول نلاحظ ضعف الانتباه أو المشاكل السلوكية أو ضعف الأداء الدراسي. أسباب عديدة معقول تؤدي للشخير، ومنها شرب الكحول، المشاكل الأنفية، الحرمان من النوم، ووضعية النوم. مثلاً النوم على الظهر بيخلي وتيرة الشخير تزيد وصوته يرتفع. هيدي كانت بعض المعلومات المهمة عن الشخير. ما تنسوا تعملوا لايك وشير للفيديو وتكتبوا لنا كومنتس. بشوفكن next week. باي.